في التصميم ده هنتعلم ازاي نعمل التصميم البسيط ده، اللي بالمناسبة اخراج عمرو الحلوجي وتامر تركي في المحاضرة السادسة في الكورس الاوفلاين اللي احنا بنقدمه في جرافيك تاون. يلا بينا نعرف احنا عملنا ايه هنا. هنفتح مساحة عمل 1200 في 1200. بص، الانستجرام بيحب المربعات، اديله مربعات. ادي المربع بتاعنا. هنروح على الجهاز بتاعنا ونجيب صورة علبة زبادي. لو ما بتعرفش تدور على صور بهاي كواليتي، استناني في الفيديوهات اللي جايه هعلمك ازاي تجيب صور بهاي كواليتي بكل سهوله. برضو لون الخلفيه هنا ما تتعبش نفسك فيه، اقف على الباك جراوند وبعدين قول له سوليد كلر واختار اي لون في علبه الزبادي هيليق عليها. انا اخترت اللون ده. عايز اقص علبه الزبادي، ما بقيناش بنقص بالبين تول زي زمان. كل التاسك ممكن نقصه باداه الاوبجكت سيلكشن، وبعدين نضغط بس على علبه الزبادي. بعد ما تضغط على علبه الزبادي هتروح لقائمه لاير وتقول له لاير ماسك. ده مش حلوه خالص، لا بس ممتازه من الجناب التانية. تعالى نمسك البين تول بقى ونقول له مش عايزها شيب، ده انا عايزها باط، وتبدا تكمل الحته دي. هتضغط على زرار سيلكشن او كنترول انتر وتسيبها بوينت 1. هتيجي هنا وانت واقف على اللاير ماسك، تقف على اي اداه سيلكشن، كليك يمين وتقول له فيل باللون الابيض. كنترول دي بتشيل السيلكشن. طيب كده انت عندك اللاير سمارت، يعني هتحافظ على تماسك اللاير. صغرها بقى وحطها هنا. لو عندك مشكله في هنا جزء ابيض صغير، تعال اقولك التركيه دي. هتقف على اللاير ماسك ومن قائمه فلتر اذر مينيمم بوينت 2، تحس ان هو داخل 2 بكسل كده لجوه، صح؟ كده داخل 1 بكسل. كفايه في الصوره دي 1 بكسل، بس احنا ما بنزودش. اخرك 1 2 3، ده رقم كبير جدا. هو بيخش بكسل من كل سيلكشن. زي ما انت شايف بقت كلين قوي، انا مبسوط بيها. تاني حاجه هنجيب الصوره ونقصها برضو بنفس الاداه كويك سيلكشن. كده احنا عملنا سيلكشن على البقره. هنتاكد ان احنا واقفين هنا، يعني زود سيلكشن ونحدد الولد. كده احنا محددين الاتنين. هنروح لقائمه لاير ونضغط ضغطه واحده بس على اللاير ماسك. انا عاشق للذكاء الاصطناعي. اي حد مش هيهتم بالذكاء الاصطناعي والتولز بتاعته يتحمل اللي هيحصل فيه. بعد كده هنمسك اللاين تول ونبدا نوصل من هنا لهنا ونوصل من هنا لهنا، وبدل ما هم لونهم اسود هنخلي لونهم مثلا بني، وبدل ما هم فوق كده هنخليهم تحت الليرين دول. حلو جدا. انا شايف ان احنا ممكن نخلي دي مايلة شوية كده ونكبرها شوية حلوين، ونحدد الاتنين دول كده نحطها تحت شوية كده. احنا بنوسطن الشكل اهو 100 100. حلو لغاية كده انت ممتاز. انت لو فاهم لغاية كده انت كده بجد ممتاز. بس حاسس ان التصميم كده عبارة عن قص ولزق كده، وفي حاجات هنا اضاءتها صفرة. محتاجين برضو نضيف حاجات في الخلفية، نحط اضاءات. هتدخل على موقع اسمه براش دي وتقول له ان انت عايز براش لايت. زي ما انت شايف هتنزل الشايني لايت وتسطبه بدبل كليك، مش اكتر من كده. ونحط لاير فاضية فوقيها ونقف على اداة البراش، كليك يمين، نفضل ننزل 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 لغاية لما نلاقي البراش بتاعة اللايت، وبكنترول تي نقدر نتحكم فيها. نقدر نديها من لاير مود سوفت لايت، ونقدر كمان نقلل الاوباستي بعدها. حلو جدا. هنحط على الباك جراوند لاير السحاب. هندور على جوجل على سحاب بي ان جي، او حتى على براش زي نقول له كلاود. زي ما انت شايف كده تحس ان هو مشتتك، صح؟ انت باصص على الكلاود قوي. فببساطه خالص هتقول له برضو سوفت لايت، وممكن كمان تقلل الاوباستي بتاعته. ممكن تكرره كمان لو انت حابب تملى بس كتل الفراغات دي. لغايه دلوقتي الموضوع جميل جدا، وصلنا لمرحله حلوه. بص، بدون دخول في تفاصيل كتير واضاءات وكده، هيبقى ليها فيديوهاتها الخاصه وشرحها الخاص. بس انا عايزك تبسط الامور للمرحله دي. ان احنا هنا في اضاءه، يبقى لازم يكون في على الايتم هنا اضاءه، ولازم يكون على الايتم اللي تحت برضو اضاءه، وعكسها ظل. الموضوع بالبساطه دي. ولو عايز التفاصيل اكتر ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه تابعني. نمسك الفرشه العاديه خالص، هنعمل لير فاضيه فوق الشكل بتاع الولد والجاموسه، وبعدين نديها سوفت لايت برضو. بصوا قبل وبعد بكل بساطه. كده كده في مرحله تانية مش عايزك تعلمها دلوقتي، لما تتقن ديت نبقى نتكلم في المرحله التانية ونديك ديب ونتكلم في تفاصيل بقى. لير كمان فاضيه على علبه الزبادي، ونقول له كليبنج ماسك، وبرضو اديها ايه سوفت لايت.
بس. الناحية التانية لاير فاضية، اعكس اللون خليه اسود واديها كليبنج ماسك. خليها سوفت لايت، وهنا لاير فاضية كليبنج ماسك. واديها اسود، واديها برضو سوفت لايت. ممكن تديها سوفت لايت، ممكن تديها برش، سوري تقلل اوباستي براحتك. 100. انا شايف كده 100. بعدها بقى انا حاسس باصفرار كده في التصميم، فقمت رايح ماسك البرش، معلق ايدي على الالت عشان افعل الاي دروبر، فاداني البرش دي. رحت هنا وعملت لاير فاضية وضغطت كده، وبرضو اديت اللاير دي سوفت لايت، كنترول تي وكبرتها، وبعدين قللت الاوباستي بتاعتها من غيرها بيها. بص تحس ان البنفسجي كان مصفر دلوقتي مزرق شبه الباك جراوند. ودي طريقة بسيطة كده في الكولرنج بس مش هي البروفيشنال. تعال ننزل تحت كده. انا حابب انا حابب ان اللايت ده يطلع فوق كله. كنترول شيفت دال يطلع اللير دي فوق خالص. التريكايه اللي جايه دي عايزك تعملها في كل تاسكات السوشيال ميديا. كنترول الت شيفت اي وتديله فلتر كاميرا رو فلتر. بص بقى عايزك تركز معايا. هتروح لللايت تقلل هايلايت وتزود شادو، وبعدين تروح للإفكت تزود تكتشر، وبعدين تقلل الكلاريتي. حلو. اضغط اوكي كده وتعالى نشوف ايه اللي حصل. كان كده بقى كده حلو قوي. وبكده نكون وصلنا نهاية الفيديو. بتمنى كلكم تحققوا احلامكم. باي باي.